علينا كده اه علو علو عايزني كده عايزني كده يا استاذ عايزني كده يا استاذ عمبوزو عسل اعمل كده اه ايوه كده صور مش عارف ايه يا كابتن صور ايه بس يا زميلك ده احمد خلاص يا احمد بقى Thank you.
حسن قول مع غيره مهنا صورة لو قد ما تخلص